ايوه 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 ايوه. لا يا حبيبي، انا فتت اول شيء وصلت غدوة. وماما كيف الحال؟ هلا. امين تعال تعال، يلا تعال سولفي للمتابعين شو بدنا نسوي اليوم؟ رايحين على المنتزه، حديقة يعني. تعال تعال سلمي عليهم، تعال. Hi. كيفكم، شو اخباركم؟ ان شاء الله تمام. يلا احكي زي ها. Hi، كيفكم، شو اخباركم؟ ان شاء الله تكونوا تمام. يعني كثير حلو. يلا سلام. يلا سلام. كيفك يا حلو؟ طبعا معانا الاغراض هاي. يا احنا جايين هان عند منتزه عند المسجد، بجنن حلو الجو، حلو صح؟ اجواء. كيفك يا ميمونة؟ تعال، احنا قلنا ما في تلفونات، هات هات التلفون. محروق. يلا سلمي على المتابعين. هلا. قولوا ايش اخباركم، ان شاء الله كويسين، وشو بتعملوا؟ يلا. شو بتعملوا؟ قولوا لنا في التعليقات. انت شو اسمك يا حلوة؟ انا؟ ميمونة؟ لا. ها؟ لا مرقودة، بمزح. تعال تعال. جايين حابين السلة صح؟ Yep. شو هذا اللي في الاغراض هذول؟ تعال قولوا لي يلا. في الشنطة هذه قهوة بيتي قهوة. هذا رضاعة امين. ايوه رضاعة امين. المهم هذا ايش فيه؟ هذا ايش فيه؟ بيتي فور. حلو. طيب شو هذا فيه؟ في منها مكسرات، مكسرات. ورجونا اياه. وبسكوت. اشوف البسكوت. حلو، وكمان ايش فيه؟ مكسرات. شو الثاني هذاك؟ في شيء ثاني؟ هي. هذا وش؟ فستق هذا صح؟ طيب هذا؟ مكسرات. نشوف ايش فيه؟ بسكوت امين. لا. اقسم بالله. لا لبس، لا. لا لا لبس له عشان ما يوسخ حاله صح؟ والله صحيح نسيت. يلا مليح. تعال يا امين، امين تعال تعال تعال، يلا اركض هناك، اركض هناك. طبعا معاي هاي، معاي هاي. تعال فيها. طب الجو بجنن اصلا، مش محتاج انك تستخدم هذا صح؟ غلط عندي، لقيت اصلا تحت السيارة. طيب الان وشو بدكم تسووا؟ الان لويها سويت؟ لا لا زغرا شوي، زغرا زغرا. اسمع اسمع اسمع، بدنا نركض من هنا، من هنا لوين؟ ها؟ لعند شايف العمود هذا اول واحد؟ الثاني. زين؟ يلا بس اقول واحد، لا رجع رجلك شوي، رجع رجلك شوي يا ميمونة وماما. يلا دقيق، استعداد؟ واحد، اثنين، ثلاث، اسرع، يلا اسرع. لا ايوه ايوه احسن احسن، ايوه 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 ايوه. ميمونة اللي فازت. لا يا حبيبي، انا فزت اول شيء وصلت غدوة انا. هي جولة واحدة ولا جولتين؟ وش قلنا احنا؟ جولة. يا سيدي اقول لك، يا فكرت لعبة. اقول لك منو اللي فاز؟ انت وياها، لان انت فزت في الجولة الاولى صح؟ طب وميمونة وصلت. اسمع، انت فزت في اول روحة صح؟ ميمونة فازت في الجولة الثانية، يعني فازت ميمونة وما. تعادل. انتهى التعادل صح؟ يلا يمين تعال. هات طعمين الشيبس، طعمين الشيبس يا اخي. انت طعمين، انت طعمين. يلا عيد اخري. شوف شوف شوف، ايوه ايوه، بتنطط زي هيك واذا بتنزل رجلك ها تخسر. يلا نبلش مين؟ مين عنده شنطة؟ لا حجر ورقة مقص، يلا. لا لا. ميمون أمامة تبلش؟ يلا stop، ارجعي. واحد، مشان انا حكم انا. واحد اثنين ثلاث. Stop stop، لا انا وصلت. يلا تعالي ميمونة. Stop، واحد، استعداد، ارجع لورا، البلاطة لورا، البلاطة لورا، البلاطة هذيك الفراك لورا. هان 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 هان. يلا واحد، اثنين، واحد، اثنين، واحد، 2 3. لا لا، ارجع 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 ارجع. يا الله عادي تفوتها. 1 2 3، 1 2 3. يلا يلا بسرعة. ما مشت علي. لا لا لا، هي خربت خربت. عيدي عيد من أول، عيد بسرعة بسرعة. يلا خلاص. 1 2 3. 1 2 3. أحسن. أيوة عكست الرجل الثاني. خلاص، عندنا تعادل. بتاكلوا اكلات؟ شو بتاكلوا؟ شو بتشربوا؟ عصير. عصير زاكي ميمونة هذا ولا شو؟ فواكه منعش، عصير فواكه مشكل. طبعا لا ننسى ايش؟ النفايات وين؟ على الارض صح؟ لا. ها وين؟ في مكانها المخصص صح؟ خلاص محلها المخصص صح؟ يلا سلام. امين يلا سلام. بلا بلا هلا.